بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اتفقنا بعون الله تعالى على أن تكون لنا كلمة حول ما يحدث لإخواننا في غزة وفي أكناف بيت المقدس. وقد ذكرنا أن الكلمة ستكون حول هذه الاعتداءات، لكن الإخوة طلبوا مني أن أتكلم على الجانب الشرعي الذي يختص بالنصرة والذي يلمح إلى وجوب نشر هذه القضية ونشر قضايا المسلمين عموما بين أفراد الأمة الإسلامية. فأقول بتوفيق الله سبحانه وتعالى مستعينا هذه القضايا التي يرغب أعداء الإسلام في إخفائها واجتثاثها من نفوس أبناء الأمة الإسلامية. ولا شك أن للخطاب الديني ثمرة واضحة في إصلاح أمة الإسلام إذا ما استغل هذا الخطاب على أكمل وجه وأتمه، كما أن من المسلم أن تردي هذا الخطاب له سلبياته وتوابعه السيئة على أمة الإسلام في تنشئتها وفي الرقي بها. فإذا ما أحسن استغلال الخطاب الديني على أكمل وجه بالتركيز على قضايا الأمة وعلى ثوابت الإسلام فإن مجد الأمة سيقترب حتما. أما إذا انشغلنا يمنة ويسرة عن ثوابت ديننا وعن كبرى قضايانا وانشغلنا بخلافات لا تسمن ولا تغني من جوع ليست هي من صميم الإسلام ولا من أساسه، عندها ستنتقض ثوابتنا الواحدة تلو الأخرى، وسيستغل غياب الخطاب الديني أو تضليله لصالح أعداء الإسلام. فالمنابر الآن كثير منها يغيب دورها في توعية المسلمين بقضاياهم. وإذا ما نظرنا إلى وكالات الاستخبارات العالمية رأينا أنها تهتم أو تعنى غاية العناية بتحريف الخطاب الديني أو بتضليله، إما أن تبث شبهاتها ولا تألو جهدا في استخدام كافة الوسائل والأساليب التي تصل بها إلى تغييب الخطاب الديني عن الأمة، أو على أقل تقدير تزييف هذا الخطاب الديني وتحريفه حتى لا يصل إلى المسلمين كما ينبغي، وبالتالي لا يؤتي ثمرته ولا يربي في نفوس أبنائه العزة والتمسك بالقضايا وقيم الجهاد. لذلك نرى أن كثيرا من الجامعات لا تهتم أو لا تعنى بدراسة مفاهيم الجهاد ومتى يكون الجهاد وما هي صور الجهاد المعاصر، بل لا يعرفون ما منزلة الجهاد من هذا الدين وهو ذروة سنام الإسلام. بل بعض هذه الجامعات منعت من تدريس هذه الأبواب، لذلك هم يريدون أن يتعلم المسلمون الصلاة والزكاة والصوم والحج، أما أن يتعلم المسلمون أحكام الجهاد ليستذكروا ماضيهم وليعرفوا ما هو الواجب عليهم تجاه أبناء الأمة الإسلامية من إخوانهم، فهذا هو الخطر الذي يخافون منه، وهذا هو الذي يبذلون في سبيل منعه أو منع وصوله عن الناس الغالي والرخيص في سبيل عدم وصول هذا الخطاب الديني أو وصوله مشوها إلى أبناء أمة الإسلام. فهذه
الأهمية التي يولونها لتزييف الخطاب الديني أو لتغييبه تجعلنا ننظر بتمعن إلى ما أسباب غياب هذا الخطاب وما أسباب تحريف هذا الخطاب. ينبغي أن ننظر بتمعن، لأن في علاج هذا الخلل علاجا لكل قضايا أمة الإسلام. فالخطاب ينبغي أن يركز وأن يتجه إلى ثوابت الأمة وإلى قضاياها. فالحرب الآن ليست حربا بالدبابات والأسلحة والطائرات فقط، وإنما هي حرب اقتصادية وحرب إعلامية، وكل ذلك يقوم على الوعي. فإذا ما انتشر الوعي الإسلامي عند أبناء المسلمين فإنهم سيخوضون الحرب على كل الجوانب وهم في أتم الاستعداد، وأولها الاستعداد النفسي. فإذا ما غرس في أبناء أمة الإسلام الذلة والمهانة، ولم يعد لفظ العزة أو عزة المسلم متداولا بينهم، ولم يعرفوا أمجاد الأمة وتاريخها والفتوحات، ولم يجدوا من ينبه المسلمين على وجوب الاهتمام بقضايا الأمة ووجوب البذل فيها، إذا غابت هذه المفاهيم ولم يعد لها ذكر بين أبناء أمة الإسلام، فإن الغرب سيمد رجليه وسينتظر كثيرا حتى تفيق أمة الإسلام. لكن إذا ما ركزنا الخطاب على هذه الثوابت التي تنشأ في نفس المسلم، فيستعد المسلم نفسيا لخوض هذه الحرب، ويستعد اقتصاديا، ويستعد إعلاميا، ثم يستعد عسكريا أيضا، فيخوض الحرب على كافة الأصعدة. وعندها ستقوم لدولة الإسلام عزة ومكانة ورفعة ومنعة وهيبة في قلوب الأعداء. ولا ينبغي لمنصف أن يشكك الآن في قدرة الإعلام على قلب المعارك وعلى إدارتها أصلا. فإن من ينظر إلى قضية إخواننا في الأقصى يعلم جيدا أن المسلمين يقومون ببعض الواجب تجاه هذه القضية، من تذكير للناس بهذه القضية، ومن غرس لها في نفوس الناشئة، وإقامة البازارات والتبرعات والآلة الإعلامية التي تبث ما يفعله أعداء الدين اليهود لعنهم الله في حق إخواننا في الأقصى وفي أكنافه. هذا الإعلام المسلط من بعض إخواننا المسلمين جعل الأمة تعي قضيتها وتعلم ما يحاك لإخوانهم، ويشعرون بالأخوة الإيمانية تجاه إخوانهم في الأقصى، ويبذلون أموالهم وأقلامهم وألسنتهم وآلاتهم الإعلامية في سبيل نصرة هذه القضية. وهذا من الثوابت التي ينبغي ألا تغيب عن عقل مسلم. الله سبحانه وتعالى يقول: وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. ويقول: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، والموالاة هي المحبة والنصرة. فينبغي لكل مسلم وجوبا عينيا أن ينصر إخوانه المسلمين بما يستطيع. الذي يملك الإعلام يجب عليه شرعا أن يوجه الإعلام في خدمة قضايا أمته، والذي يملك السياسة ينبغي له أن يستخدم دبلوماسيته في سبيل قضايا أمته، والذي يملك الأموال يجب عليه أن ينفق الأموال لنصرة قضايا أمته، والذي يملك السلاح يجب عليه أن يمد إخوانه بهذه الأسلحة التي تسهم في دفع الظلم عن إخوانهم. فهذا من الواجبات ومن المسلمات التي ينبغي أن تغرس في نفوس أبناء أمة الإسلام. والدور الإعلامي واضح جدا إذا ما قارنا قضية إخواننا في الأقصى بقضية إخواننا المسلمين الإيغور في تركستان الشرقية، فإن القضية تكاد تكون متطابقة. بلد مسلم اعتدى عليه الكفار وقاموا باحتلاله وقاموا بصنوف الأذى والتنكيل في أهل هذا الشعب المسلم. إخواننا في الإيغور، وهي قضية أيضا من قضايانا التي ينبغي ألا نغفل عنها،
هم إخواننا في تركستان الشرقية، وقد احتلتهم الصين وحولت المساجد إلى مراقص ومحلات لبيع الخمور، وهدمت بعض المساجد وأحرقت المصاحف، وزوجت المسلمات قسرا من بعض الصينيين البوذيين، وطال إخواننا المسلمين صنوف الأذى والتعذيب، وكثير منهم في المعتقلات والسجون. لكن ما الذي جعل هذه القضية تغيب عن بال كثير من المسلمين؟ إنه غياب الإعلام. والذي جعل قضية إخواننا في الأقصى قضية معروفة هو الإعلام. إذن الإعلام عنصر هام جدا في بيان قضايا أمة الإسلام. ينبغي أن ندندن حول هذه القضايا دائما في كل وقت وحين. ينبغي أن نكرر ونكرر، وكلما اعتلينا منبرا ذكرنا هذه القضايا. ينبغي أن نذكر أهلنا، أطفالنا، إخواننا، أصدقاءنا، شعبنا في كل مناسبة يصل فيها صوت المسلم إلى بعض إخوانه. ينبغي له أن لا يستقل هذا الصوت، ينبغي له أن يصدح ويصدع بقضايا أمته، حتى يعلم المسلمون أن لهم بلدا مسلما سلب، وأن لهم إخوانا يعانون ويقاسون من تعذيب الكفار لهم ومن اضطهادهم في دينهم ومعتقداتهم. ينبغي أن نعلم حتى وإن لم نستطع أن ندفع الأذى عنهم الآن بقوة السلاح، يجب علينا أن نتكلم إعلاميا حتى لا تغيب هذه القضايا وسط قضايا الساحة العالمية. ينبغي أن نشدد عليها، هذا دائما أنبه عليه ولن أمل من تكراره. صاحب القلم يجب عليه أن يكتب، والذي يخرج في وسائل التواصل ينبغي عليه أن يتكلم، والذي يخرج في القنوات الفضائية، والسياسي ينبغي له أن يسعى بالضغط بكل ما يستطيع في سبيل التخفيف عن إخوانه في الإيغور وإخوانه في الأقصى. لا ينبغي أن نستسلم وأن نشعر بالمهانة وأن تنغرس الذلة في قلوبنا، وأن نقول والله ما يسعنا ونحن لا نستطيع أن نفعل شيئا لإخواننا. لا ينبغي أن نصل إلى هذه المرحلة من التخاذل والخور والضعف والذل. ينبغي أن نتكلم وأن نصدع بقضايا أمتنا وأن نذكر بها في كل مجلس وفي كل خروج إعلامي. ينبغي أن نذكر بهذه القضايا، فلربما يمن الله علينا بأن يأتي في زمن لاحق من بعض أبنائنا من ينتصف وينتصر لإخوانه المسلمين. لكن إذا غابت هذه القضية وسط زحام القضايا في الساحة العالمية، فربما يأتي وقت لا يعرف أحد من المسلمين أن إخواننا في الإيغور قد اغتصب حقهم وقد اضطهدوا في دينهم. بل رأيت كثيرا من المثقفين والإعلاميين يظن بأن إخواننا في الإيغور هم أقلية مسلمة في بلد الصين، وهذا من التزوير الإعلامي، هذا من الآلة الإعلامية الكاذبة. تصور أن هناك أقلية في بلد كبير اسمه الصين تمارس عليهم الضغوط، والحقيقة أنهم بلد مستقل مسلم ومنهم العلماء والأدباء، ثم احتل هذا البلد المسلم من الصينيين البوذيين، حجبوا الإعلام عن هذه القضية. لذلك الإعلام مهم جدا جدا، فينبغي أن نعلم. ثم اتفق فقهاؤنا، وهذا من المفاهيم الثابتة في الإسلام التي ينبغي أن تكرر، وهي أمور اتفق عليها الفقهاء. إذا اعتدي على بلد مسلم، مثلا الآن في الأقصى، إذا اعتدى الكفار على بلد من بلدان المسلمين، فإنه يجب وجوبا عينيا عليهم أن يدفعوا هذا العدوان. فإن لم يستطيعوا دفع هذا العدوان توسعت دائرة الوجوب حتى تشمل من حولهم، فإذا استطاعوا فبها، فإن لم يستطيعوا فإن دائرة الوجوب ستتوسع أكثر فأكثر حتى تعم كل المسلمين. إذا لم يستطع بعض المسلمين دفع هذا العدو المعتدي ودفع هذا العدوان، فإنه يجب على المسلمين عموما. والله سبحانه يقول: وكلكم آتيه يوم القيامة فردا. فكل إنسان سيقابل ربه لوحده يوم القيامة، وسيسأله الله عن كل سبيل استطاع أن ينصر به إخوانه فبخل به وقصر فيه. فليحذر
أي مسلم من أن يفرط في أي سبيل كان يستطيع أن ينصر به قضايا أمته ثم تخلف في هذا السبيل. ينبغي ألا نتخلف. من استطاع أن يدعم بالمال وجب عليه، وهذا باتفاق الفقهاء، ومن استطاع بالسلاح وجب عليه، ومن لم يستطع إلا بالدعاء فلا ينسى هذا الواجب وليقم بالدعاء، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنما تنصرون وترزقون بضعفائكم. فلا تستصغر يا أخي الكريم الدعاء وسيلة، وينبغي ألا تقصر فيها إذا لم تستطع غيرها. وإذا استطعت أن تكتب وأن تتكلم فيجب عليك أن تكتب وأن تتكلم. بل نص الفقهاء على أن الكفار إذا أسروا بعض المسلمين ولو واحدا، إذا أسروا بعض المسلمين فإنه يجب على المسلمين جميعا أن يفكوا الأسرى إذا استطاعوا بالقتال. فاتفق الفقهاء على أنه يجب عليهم أن يفكوا العاني المسلم، يعني الأسير المسلم، بالقتال وينتشلوه من أيادي الكفار. إذا لم يستطع المسلمون قتال الكفار فيجب عليهم أن يسعوا بكل أموالهم لتخليص هذا الأسير المسلم. من يجب عليه؟ يجب على خزانة الدول الإسلامية، فإن لم يكن فيها كفاية أو كانت هذه الخزانة لا تنفق في مصالح المسلمين واستولى عليها بعض الشرار، فإنه يجب على أغنياء المسلمين أن يدفعوا ولو كل أموالهم في سبيل تخليص هذا الأسير المسلم. ثم يتسع دائرة الوجوب على المسلمين جميعا، حتى يقول الإمام مالك رحمه الله: ولو أتى على جميع أموالهم، يعني ولو أنفقوا جميع أموالهم في سبيل تخليص أسير مسلم. هذه المعاني والحقائق والثوابت الإسلامية التي لم يختلف حولها فقهاء الإسلام يحاول الغرب تغييبها، أو يحاولون تلبيسها وتزييفها وتحريفها من خلال أبواق إعلامية تزعم الانتماء لديننا، ثم تخرج لتشوه هذه المفاهيم حتى يجعل الإسلام منهجا يتواءم مع الغرب، إسلاما محرفا، ليس الإسلام الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا من أعظم الخطر. فينبغي على العلماء والدعاة أن يصدعوا بثوابت الدين التي لا تقبل المساس، وألا يسمحوا بأن تصبح هذه الثوابت أثرا بعد عين، وأن تنسى وألا تذكر لا في الإعلام ولا تكتب ولا يدندن حولها ولا تملأ القلوب بها ولا تطرق الأسماع بها. ينبغي أن نطرق بها الأسماع وأن نكتبها وأن نصدح بها وألا نخشى في الله لومة لائم، فإنه إذا ضاعت ثوابتنا فماذا بقي لنا؟ ماذا بقي لنا إن ضاعت الثوابت؟ يبقى لنا دين محرف لا نعرف أساسه، يبقى لنا دين يمشي على أهواء الغرب ويكون في طوعهم، وهذا ليس هو الإسلام الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. ينبغي أن نبين هذه المفاهيم للناس، أنه يجب عليهم نصرة إخوانهم، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم، ويقول: مثل المسلمين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، ويقول: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. هذه الأخوة الإيمانية ينبغي أن تزرع في نفوس المسلمين، ينبغي أن يحيى ذكرها وأن يكرر ذكرها وأن تعاد المرة بعد المرة، حتى يعي أبناء المسلمين أن إخوانهم في الأقصى يجب عليهم نصرتهم، ولا يجوز لهم أن يقصروا في أي شيء يستطيعون به عون إخوانهم. هذا الإحساس بالأخوة الإيمانية يغيب بعض الكتابات التي نشاهدها. ما دخلنا في فلسطين؟ ما دخلنا في سوريا؟ ما دخلنا في ميانمار؟ ما دخلنا في تركستان الشرقية؟ هذا المسلم المتشبع بمبادئ دينه وثوابته لا يمكن أن يصدر منه هذا الكلام. لكن وقد غابت المفاهيم وقد غابت الثوابت، فإننا نسمع كثيرا من هذه الأصوات، هذه الحدود المصطنعة التي وضعها المستعمر
لتفرقة أبناء أمة الإسلام لا ينبغي لنا أن نجعل لها صبغة شرعية بحيث أن ليبيا في مكانها ومصر في مكانها. المسلم أخو المسلم في الهند وفي إفريقيا وفي آسيا في أوروبا في أي مكان. أخوة الإسلام أعمق وأكبر من هذه الحدود. الولاء والشرعية والشريعة للأخوة الإسلامية وليست لهذه الحدود المصطنعة التي حاول الغرب وقد نجحوا نوعا ما في الفصل بين أبناء أمة الإسلام. لا ينبغي أن نستسلم لهذه المفاهيم، ينبغي أن نحاربها بكل قوة. صحيح هؤلاء سيجردون عليك السيوف وسيطلقون عليك السفهاء وربما من أبناء جلدتك لمحاربتك، وما حورب المصلحون إلا لأنهم دلوا الأمة على مكامن الخطأ والخلل وحاولوا علاج هذا الخلل وإصلاحه، لذلك تمت محاربته. ممن تمت محاربته؟ من أعداء الإسلام ومن وكلاء أعداء الإسلام الذين يقيمون في أرض الإسلام والذين سلمهم أولئك الأعداء زمام أمورنا فتحكموا في مصائرنا. هؤلاء يحاربون كل مصلح، لذلك كل عالم انعكف على كتبه وعلى تلامذته وليس له دور إصلاحي شامل في الأمة لا يحارب ويترك، بل وربما يروج له وأنه العلامة والعالم والكبير والإمام والذي لا يشق له غبار، لأن مشروعه لا يقاوم مشروعهم، لأن مشروعه لا يدعو الأمة إلى يقظتها، لا يدعو الأمة إلى أن تتبوأ مكانتها. لكن من كان علمه قليلا لكن منهجه الإصلاحي يحاول بيان مكامن الخلل الأمة ويسعى لعلاج هذه المكامن الخلل، فإن الأسهم ستطلق عليه من أعداء الغرب ومن وكلائهم وسيحارب، ربما سيقتل، ربما سيشرد، ربما سينكل به، ربما سيشوه. سيسلكون كل السبل في سبيل إسقاطه كي لا يصل إلى توعية الأمة بأدوائها وكي لا يقوم بإعطاء الأدوية التي تذهب هذه الأدواء، لأن يقظة الأمة غول وكابوس يقض مضاجعهم. فهم لا يريدون أن تقوم الأمة، يريدون أن تستمر الأمة في نومها وأن يسعوا لنشر فكرهم الفاسد في الأرض، يريدون أن يسعوا في السيطرة على الناس وتعبيد الناس لأهوائهم. لكن المصلح الذي يسعى إلى تعبيد الناس لربهم والذي يسعى إلى بيان مكامن الخلل في الأمة ويسعى إلى علاجها فإنه سيشكل خطرا عليهم، لأن ظهوره هو بذرة خير في هذه الأمة لها ما بعدها. فالمصلح لا يعتمد على توقع صلاح الأمة في عصره، وإنما يسعى إلى بذور الخير، إلقاء بذور الخير في كل مكان، ويسعى بكل ما أوتي من قوة إلى وضع هذه البذور حيث أمكن، ثم بعد ذلك تكبر هذه البذور حتى تصير شجرة عظيمة يتكئ عليها المصلحون من أبناء الإسلام ليعيدوا للأمة عزها. الآن واجب الجهاد يقوم به إخواننا في الأقصى وفي أكناف بيت الأقصى وفي غيرها من البقاع التي يقاتل فيها المسلمون لإعلاء كلمة الله سبحانه وتعالى. هذا القتال الذي يقوم به إخواننا هو واجب عيني عليهم، وواجب علينا أيضا أن ندعم هذا القتال. النبي صلى الله عليه وسلم زكاهم ودعا لهم وذكر أنهم على الحق فلا يحتاجون إلى تزكية غير رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم أو خالفهم حتى يأتي أمر الله. ثم قال: هم في بيت المقدس وفي أكناف بيت المقدس. وكفى بها شهادة وتزكية من سيد الخلق صلى الله عليه وسلم لإخواننا الذين نحبهم في الله والذين لا نبخل عليهم بكل ما نستطيع من وسائل الدعم ليجتثوا الكافر المحتل المعتدي
من أرض المسلمين. هكذا ينبغي أن يطرح في أوساط المسلمين. الآن نرى اعتداءات على المسجد الأقصى، نرى الحرق والتدمير والاعتقالات والقتل، لا يسلم منهم امرأة ولا طفل ولا شيخ، لا يسلم منهم مصحف، لا يسلم منهم مسجد. هؤلاء اليهود عليهم لعنة الله ما عرفوا إلا بالفساد والخيانة والقتل، فينبغي للمسلمين ألا يمارسوا معهم المجاملة والمواربة. هؤلاء ينبغي الجهر لهم بالعداء حتى يعني تقوم الأمة بواجبها تجاه هؤلاء. هذه بعض المقتطفات التي أحببت أن أذكر بها نفسي أولا ثم إخواني، وأسأل الله عز وجل أن ينفع بها. وأطلب من كل إخواني الذين سمعوا هذه الرسائل أن يسعوا في نشر هذه الرسائل بكل ما أوتوا من جهد ومن وسائل يستطيعون الظهور فيها بالكتابة. المهم هو أن تصل الكلمة وأن يصل المضمون وأن تصل المفاهيم بأي وسيلة كانت، بكتابة أو بإعلان أو بشاشة مرئية أو بوسائل التواصل أو في مجالس خاصة. ينبغي على الأمة جميعا أن ينشروا هذا الوعي بين أفرادها، فإذا ما انتشر الوعي بهذه القضايا بين أوساط المسلمين فإنها بشارة خير وعلو ورفعة بإذن الله لأمة الإسلام. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم، وأن ينصر إخواننا في الأقصى وفي أكنافه، وأن يكون لهم عونا ومعينا ناصرا حافظا وأمينا، وأن يستعملنا ولا يستبدلنا، وأن يوفقنا للقيام بواجبنا خير قيام. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.